ما عندوش بلاصتو ابراهيم، انا ليا ما عندوش بلاصتو ابراهيم. انا je préfère عموره، كل ماتش يماركي، passe décisive، راهم ما شاء الله جاي، c'est un jeune وعنده كما يقولوا كان حاضر في كاس افريقيا اللي فاتت. je préfère عموره احسن من ياسين ابراهيم اللي يلعب في دوري قطري، دوري يعني متقاعدين. زيد امين بويري potentiel extraordinaire في l'équipe de France، joueur تاع Ligue 1، يلعب دوري المؤتمرات، منافسه اوروبية. من الجهة اليسرى عندك كان دويري، عندك كان عموره، تخمم على ياسين ابراهيمي. مثل المنتخب الوطني نحترمه، لكن ما عندوش مكانه تاعو.